انا اللي ما عجبتكش حبيبه ديالتي هضرتي ما تتبعينيش على عرض الله. انا غدا قدام الله ما قادرة نتسائل بشي حد. الا ما عجبتكش هضرتي ما تتبعينيش وما تصنتيش ليا، انا بشر. يا ربي اني اشهدك واشهد ملائكتك واشهد حمله عرشك انني انا نقدر نغلط. انا راني كنقول راه ماشي 100% صح. انا عندي واحد الفكر، واحد التجربة غنعطيها لكم بما يرضي الله. من انا حتى افتي؟ انا ما قارياش العربية باش نفتي. واش انا قارية الشريعة الاسلاميه؟ لا، ما نقدرش نفتي، ما نقدرش نقول لك حلال وحرام. ملي قريت القران لقيت ان الخوف ما كاينش من عند الله، كاين الخوف غير من الشيطان. هادشي اللي قريت. الا انت شتي شي حاجة اكثر مني وتبارك الله وما شاء الله عليك قارية اكثر مني وقاريه الشريعة وقاريه وقاريه وشفتي ان الخوف، شاركي معايا. ربي سبحانه وتعالى شوفوا في القران اش قال لموسى: لا تخف، لان اولياء الله ما كيخافوش. راه ماشي حيت هما بانبياء فقط. شوف قال لك لا يخافون ولا يحزنون المؤمنين. ربي شحال قال عليهم؟ ربي كيهضر الخوف. على من هضرنا في الخوف؟ هضرنا غير على الشيطان، انما الشيطان يخوف اولياءه. donc طاقة الخوف حنا كمسلمين ما عندناش، ما خصهاش تكون عندنا. اليقين في الله سبحانه وتعالى، اي حاجة دارها لينا ربي سبحانه وتعالى الا وشي حاجة اللي هي فيها الخير لينا. فالخائف ما عندناش حنا، ما كاينش. شوف الرسول عليه الصلاة والسلام فاش كانوا الكفار فوق منه قالوا لا تخف فان الله معنا، ان الله معاك. راه القران ما تقالش باش يتقال، ما تقالش، c'est des messages. الله يخليكم، اكثر حاجة تقراوها البنات، اكثر حاجة تقراوها الدراري، غنبدا راسي مع الدراري، خرجتوا علينا ولاو الرجال كيهاجموني. اكثر حاجة تقراوها بترتيل هو القران. وما شاء الله قريت الكتب، داكشي اللي كتب عليا الله قريتو، de la PNL وداكشي اللي كتب عليا الله درتو في les formations. والله الذي لا اله الا هو، الاكتشافات اللي قريت في القران اقسم بالله، وهو كتاب عندكم في كل دار، ما تحتاجوني لا انا لا غيري. وتطبقي وتجلسي وتقراي بتمعن. علاش كتخافوا تشدوا القران؟ شدي bloc-notes وكتبي les idées اللي كيجيوك. شوفوا الله شنو قال، علاش الله عطينا، شوفوا علاش نزلت ديك السوره، شوفوا شنو هما الامور اللي نزلت فيهم ديك السوره، علاش ربي قال لنا هكا، علاش ربي هضر على الخوف، علاش ربي هضر على جنتين، علاش ربي قال، علاش. posez des questions. ما ولفتوش، ولفتو تكونسوميو، vous mangez، vous acceptez. راه اللي كيقول لك هذاك الانسان راه هو اللي كاين. راه انا نقدر نكون غلطه. راه واش انا كنقول، واش انا كنهضر بكتاب؟ واش انا هاد الشيء اللي كنقول لكم عليه واش هو قران؟ لا، انا كنهضر عن تجربتي. واحد les portes خرجوني، واحد les portes دوزوني، كنترانسميتي لكم l'information فقط. هذا لا يعني بانني ما نغلطش، هذا لا يعني ان المفكرين الكبار عندكم تاخذوا الافكار حيت هو دكتور، حيت هو famous، راه اموره مضبوطة وصافي راه هو. لا لا لا، غدا قدام الله غتحاسبي، لان عطاك عقل وعطاك دماغ. كنتصنت هنا، كنتصنت هنا، وكنتصنت هنا، وكنشوف la raison. ربي نفخ فيك من روحه، ربي عطاك اللي ما عطاش لاي مخلوق في الدنيا. حاولي تحكمي عقلك، ما تغمضيش عينيك واللي قالوها لك هي اللي كاينه. لا في ال coaching، لا في الحياه. كنقرا القران، كنشوف اش كان، كنشوف السنه، سنة الرسول عليه الصلاة والسلام، كنشوف الاحاديث النبويه، كنشوف اشنو قالوا هذوك الناس. هذوك الناس راه مفكرين، هذوك الناس راه ناس ضابطين امورهم. ولكن شفت ربي سبحانه وتعالى هدر في الخوف، انه ربي ما كنعيشوش طاقة الخوف. اللي كيقرا القران، اللي كيذكر الله، اللي عنده علم اللي عنده اليقين، اللي عنده واحد الامور، ما كيخافش. شكون اللي كيخاف؟ اللي عنده وسوسه الشيطان. فذلكم الشيطان يخوف اوليائه، d'accord؟ donc الخوف ماشي من الله، donc هادشي ما كتبش عليا، donc هادشي جاي من الشيطان. علاش جاي من الشيطان؟ شنو هما les portes اللي انا حليت للشيطان، les portes اللي كيدخل منهم الشيطان؟ وهكا تبداي. واش فهمتيني؟ انا عطيتك غير la méthodologie، حتى انا بحالي بحالكم راه كنقلب وكنبحث وكنتصنت. هذا عجبتني هضرتو هو هذاك. انا اللي ما عجبتكش حبيبه ديالتي هضرتي ما تبعينيش على عرض الله. انا غدا قدام الله ما قادرة نتسائل بشي حد. الا ما عجبتكش هضرتي ما تبعينيش وما تصنتيش ليا. انا بشر. يا ربي اني اشهدك واشهد ملائكتك واشهد حمله عرشك انني انا نقدر نغلط. انا راني كنقول راه ماشي 100% صح. انا عندي واحد الفكر، واحد التجربة غنعطيها لكم بما يرضي الله. نجحت داكشي اللي بغينا، ما نجحتش راه اللي عليا انا درتو. ديري حبيبه عقلك وحكمي. عجبتك هضرتي مرحبا، ما عجبتكش هضرتي راه انا غلطه بالنسبة لك، كتامني بفكر اخر، الله يسهل عليك. شي حاجة اخرى باش نكون هازه يديا من التقليد ديالكم، فهمتوني؟ انا راه ما كنقولش قران هنا. انا كنقول افكار وحوايج اللي انا شفتهم واللي انا عشتهم واللي انا استفدتهم. ملي قريت القران لقيت ان الخوف ما كاينش من عند الله، كاين الخوف غير من الشيطان. هادشي اللي قريت. الا انت شتي شي حاجة اكثر مني، وتبارك الله وما شاء الله عليك، قارية اكثر مني وقاريه الشريعة وقاريه وقاريه، وشفتي ان الخوف، شاركي معايا، قول لي مدام الخوف عنده بابواب اخرى تقدري تهضري عليهم. اللهم الله يجازيك بالخير. فهمتوني un peu؟ ماشي كاع اللي كيقولوا المفكرين ولا les coachs عالميين راه هذاك قران du tout. كاينين الناس اللي انا كنتصنت لهم، احبهم، احترمهم، انا وياه sur la même longueur d'onde، كنتفاهموا في شي حوايج، ولكن ما كنديرش كلشي اللي كيقول. تفاهمنا؟ صافي. انا خديت les cours de plusieurs، خديت des cours من عند بزاف، سمعت البزاف، ولكن كندير ما يفتيه قلبي، حيت القلب بيد الرحمن، حيت القلب والحدس اللي عطينا الله سبحانه وتعالى هو اللي كيقول لك واش هذا الشيء اللي كتقول هذه الاستاذة غادي معاكم، توافق معاك ولا لا، ni plus ni moins.